السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتابعين ديالنا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا في احسن الظروف وانتم كتشاهدوا معنا هذا الفيديو، فيديو جديد ونهار جديد. واليوم ان شاء الله واحد النهار غزال غادي يدوز وغنشاركوا معكم. اليوم ان شاء الله العرس ديالو ولد صاحبتي، عندها اليوم النقش ان شاء الله، وغدا غادي تكون العرضة والفراجه والنشاط. وخليكم معايا غادي نشارك معكم كل شيء. ومن مور هذا الفيديو ان شاء الله عندي واحد المشيه ان شاء الله لواحد البلاصة، يعني نديكم معايا ليها وتابعوا معايا الفيديوهات كاملين. راه جاي الفيديوهات زوينين، فلوغات زوينين. وشكرا لكم على التعاليق في الفيديو اللي قبل، وشكرا لكم على j'aime ديالكم وعلى اي حاجة قلتوها في حقي اللي يخطيكم. الله يطول عمركم، خليكم مع الفيديو. صافي كما كتشوفوا ها نتوما، هاني صاحبتي نقشت ليا ويعطيها الخير. هاد الرجل راه مازال، هذا يلاه بدات، وهذا ها هو. لا يخطي عليا صاحبتي، يا ربي تخليها ليا ويطول ليا عمرها، الله يفرحها بنياتها ويكمل ليها على وليدها بالخير يا ربي. وشكرا ليها بزاف، شكرا صاحبتي محجوبة، الله يخليك لي. مشكل بصحتك اختي، الله يعطيك الصحة، شكرا الله تساهلي اختي، تساهلي. ردوا لك ان شاء الله في ساعة الخير. امين ان شاء الله. تنرد عليك وليداتك يا ربي، يخليك، ربي يخليك، يعطيك ما تمنيتي فيهم يا ربي. حياتك حبيبتي. هاد النقاشه غزاله تبارك الله، حنتها كتحمق. المهم الكبيدات هانتوما الحلوة ها هي تستفات، استفنا الحلوة كما كتشوفوا هانتوما. هذيك الحلوة، هذا كاوكاو، هادو البلاطوات ديال التمر. المهم كما كتشوفوا اخوتي هانتوما هاد الطبالي قداتهم المراة الله يكثر خيرها. هانتوما هادو الربايع ديال السكر واتاي. ايوا الطبالي هنايا في الصحراء ضروري الطبالي هكا والكيسان باش كيتيو ضروري. وهذا ال dessert تبارك الله ما شاء الله، هانتوما كما كتشوفوا معنا. العقبان وليداتكم ان شاء الله الخير، والعصير والحليب والماء ضروري. هانتوما هاد الدجاج كتشرملو السيدة اللي قلت لكم خليت لكم النمرة ديالها في الفيديو ديال الصدقة، راه تبارك الله كلشي عجبو الدجاج ديالها. والدليل على هاد الشيء ها صاحبتي جابتها، كلات الطياب ديالها وجابتها، قالت لك ضروري طيب ليا طيابها زوين. هانتوما هاد الدجاج هذا اللي مازال عادات شرملو مغسول مقاد، دايرة ليه الحامض ودايره ليه الملحة وغاسله تبارك الله، شغلها نقي. شو الدجاج كينقي ما كتخلي فيه لا شحمه ديالو لا حتى حاجة، الصلاة النبي عليها. الله يخلي لها صحتها والله يكمل ليها على بنياتها ووليدها يا ان شاء الله. اللهم يسر. الله يخطيك اختي يامنه، الله يطول عمرك، دايما كتحمري لنا وجهنا، الله يخلي لك صحتك. والله ان شاء الله يوفقكم. امين يا ربي، والله يكمل على هاد الدري بالخير. امين يا ربي، والعقوبة لخواتاتو في الخير ان شاء الله، والمسلمين اجمعين. امين يا الله. خليكم معنا حتى تشوفوا معنا الدفوع ان شاء الله، وتشوفوا معنا كل شيء. تبارك الله على الطباخه ديالنا يامنه، الصلاة على النبي عليك ملي يخطيك. شوفوا المريقه كي معلكه، اللحم على حقه وطريقه، طيابك لا يعلى عليه صراحة. صحتك طنجره الاخرى ديال اللحم، الصلاة على النبي. ها انتم هذه يلاه رداتها ياك، ديال العيالات هادو، ديال العيالات هادو. هذه الاولى ديال الرجال، وهاد الثانية هذه ديال العيالات، ها هي بحال رداتها هي كطيب. الصلاة على النبي عليك اختي. يخليك وليدي حبيبي. هذيك الاخرى فيها الدجاج، هاد الدجاج وراك، دجاج وراك. عريني يا خديجة. ايوا ها هو الدجاج، سي مازال سي كرتون. ها انتم الدجاج ها هو محمر تبارك الله. هاد الشكيب عادل، الله كلشي مبارك وسعود عليك. مبروك على عادل ولدنا، والله يكمل عليه بالخير ان شاء الله. والعقوبة ان شاء الله نتجمعوا في شي اسبوع ان شاء الله يا ربي. هذه la sauce ها هي ديال الدجاج زعما الصلاة على النبي. هذا البرقوق ها هو عسلاتو، هذا حتى ديال العيالات، هذا ديال العيالات، هذا كنخدموها العيالات. ها هي. الصلاة على النبي عليها زعما ما شاء الله. اجي الدجاج هاد الدجاج ديال العيالات. ديال العيالات مازال ان شاء الله. ها هو عاد غيتحمر هذا طايب ومغطيه هنا، يعني الشغيول ديالها ناضي تبارك الله عليها ما شاء الله. الله يدير دابا 12 كاملين ثلاثة. ها انتم هاد 12 تبارك الله الصلاة على النبي. والنقاش الشرويطه في يدها ما تحيدهاش، تمسح تمسح النهار كامل وهي مسح مسح الطنجره كطيب، مسح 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 مسح. هادشي اللي كيعجبني فيها انا النقا والتاويل الصلاة على النبي عليها. الله يكمل بالخير يا ربي وبصحتك. خديجة. راني حاطه. هزوا يلا انتم بحال جوج يمشيو هادو براسكم معانا غندير لها هكا. انتم كتعرفوا دابا اللحم. اسمعني عطيني بنتي المرغيه، بنتي عطيني المرغيه ديال الحريره. فين هي؟ شوفي شوفي شوفي. هي موراك هي موراك. فين؟ هي موراك. كشتي انا هي. ها هي فوق الطنجره. يبقى باس. العين اللي ما فيه اللي غنديرو لوليدي. هز هذا عافاك. ايه صافي راه فيه. زيدي الثاني. وليدي هذا النيت مسحي مسحي عافاك. مسحي الجناب. هانتوما دابا ان شاء الله دفعنا الدجاج دفعنا اللحم، دابا غندفعو ال dessert ان شاء الله. مص مص. ايوا الحلوة ما صورتها لكم فاش دارت في القاعة، والله الا ما سالينا كاع، عرفتوا مع المناسبة جري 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 جري. الحمد لله والشكر لله الخير موجود، الله يكمل عليهم يا ربي. صافي. المهم الكبيدات ما كملت لكمش البارح، ما درت لكمش الخاتمة في العرس وداك الشيء. عينا سهرنا حتى 5 الصباح عاد نعسنا تبارك الله. داك الشيء داز غزال، داز زوين، نشطنا والله الا فوجنا ديال بصح الحمد لله. وداز واحد العرس غزال، الله يكمل عليهم بالخير والله يوفقهم يا ربي في حياتهم. المهم هنا غادي نختم لكم الفيديو، تفرجوا في الفيديو حتى الاخر وخليوا لي في التعاليق كيفاش جاكم العرس، كيفاش جاكم النشاط. واخا ما نحط لكمش كلشي حيت كيضربوني ب copyright على حسب الموسيقى وداكشي. المهم شي لقطات خفاف في العرس، تهلاو ليا في راسكم ودعموني ب like ديالكم والتعاليق الزوينة اللي خطيكم. بسلامه عليكم، الى فيديو جديد ان شاء الله.